منتجات العناية بالجسم مهم تكون جودتها عالية، وسر الجودة في إتقان العمل. وعلشان كده في مصانعنا منتجاتنا بتتصنع بأيادي أحرف العمال المتخصصين، وعلى أحدث الماكينات الحديثة، وبإشراف مهندسين الجودة المختصين. منتجاتنا بدأت تغزو الأسواق المحلية من سيوة لأسوان، وكمان بدأت تغزو الوطن العربي، ووصلنا لغاية بلاد الشام، من فلسطين للبنان، الأردن للكويت، للبحرين وللجزائر، لتونس، للسعودية وسوريا، لدول الاتحاد الأوروبي. وده يرجع لفضل الله علينا ثم جودة منتجاتنا. علشان كده هتلاقي كل منتجاتنا مختلفة عن باقي المصانع من حيث الجودة والسعر والبراندات. والمفاجأة من مصنع مليكة، حبينا نميز عملائنا من خلال تنفيذ براند خاص بشركتهم، يعني براندك معاك وبنقدم لك سعر وجودة، وطبعا أفضل الخامات وأجودها عالميا، ومتاح إمكانية التصدير لكل دول العالم. والأهم السعر، احنا أرخص سعر في مصر وأعلى جودة. اسأل واستفسر عن أسعارنا للتواصل من خلال البيانات التالية.